الليلة حكايتنا عن الطبق الرئيسي الأشهر في السودان ومشهور به المطبخ السوداني عن سواه من المطابخ العالمية، العصيدة أو اللقمة زي ما بيقولوا لها في كثير من مناطق السودان. العصيدة وجبة أصيلة ومعروفة ومشهورة جدا عند أي فرد سوداني، ولو أنت كزول غريب جيت مر السودان وما ضبط لك عصيدة بالملاح لازم تعيد الجاية تاني عشان تذوق الحاجة دي. بعتقد لو كان عندنا أكاديمية لتعليم طباخة الأكل السوداني الأصيل، العصيدة دي كانت هتكون زي امتحان الخلفي في السواقة. صراحة قدر ما فتشت في التاريخ عن بداية العصيدة ما لقيت لي معلومة موثوقة، بس يبدو إنها قديمة شديد، يعني من أصول الحضارات كده من زمن تهارقة والكنداكات والملوك الكبار دي. على العموم نحن ما الوحيدين اللي بنعمل العصيدة في العالم، في الكثير من الدول الإفريقية والعربية كمان بتعمل وصفة قريبة شديد من العصيدة مع اختلافات الإضافات أو المكونات لها زي الهريسة الإيرانية والباب في الكثير من دول أفريقيا. على الرغم من كبر مساحة السودان الجغرافية وترامي أطرافه، إلا أن العصيدة بتعتبر وجبة أساسية في جميع مناطقه على حد سواء على اختلاف محاصيلهم وموادهم اللي بينتجوها وموجودة عندهم، ودي الأنواع الثلاثة الموجودة للعصيدة في السودان. عصيدة الذرة ودي هي الموجود منها أنواع كثيرة، بس الأشهر هم عيش طابة الأبيض والفتريتا، وهي منتشرة في ولاية الجزيرة وجزء من الشرق والوسط. العصيدة المصنوعة من القمح وشوية من الذرة ودي موجودة في الجزء الشمالي من البلاد. أما عصيدة الدخن فدي منتشرة في الجزء الغربي من البلاد والجنوبي ولايات دارفور وكردفان تحديدا. على الرغم من الأقاويل والعادات والتقاليد السائدة اللي بتقول إنه صناعة العصيدة ولفترة طويلة كانت محصورة فقط على النساء، إلا إنه في كثير من الرجال السودانيين بيدخلوا صناعتها خصوصا المزارعين، والشاهد على ذلك وجود الكثير من الشباب حول العالم كمغتربين بدوا يضبطوا العصيدة ضابطة شديد. وزي غيرها من الوصفات اتطورت صناعة العصيدة عبر الزمن من الحوجة إلى تكل ودوكا وقرقريبة وخمارة وصولا إلى الزبادي والمطابخ التركيب والبوتجازات بتاعت الغاز والكهرباء. تطور العصيدة ده موضوع براه وممكن نفرد له مساحة نعمل له فيديو مخصوص نعرض فيه التطورات دي من البداية لحد وقتنا هسي. جميل توافقنا على وجبة العصيدة وطريقة عواستها على اختلاف المواد المحلية الموجودة في كل مكان، في دلالة واضحة على مقدرتنا على التعايش السلمي وتكسير أواصر التفرقة اللي كان بيسعى لها الكثير من الأطراف على مدى عمر السودان. لكن على الرغم من كده نحن مترابطين ومتواصلين بشكل حتى نحن ما واعين له في كثير من الأحيان، والعصيدة خير مثال. مش كفاية إنه بيوقفوك في رمضان عشان تاكل لك لقمة لقمتين. دي كانت رحلتنا لاكتشاف وجبة العصيدة السودانية وكيف إنها بتربطنا وبتميز كل منطقة بالموجود عندها والمتاح، وتذكروا دائما إنه الجود بالموجود. لحد ما نتلاقى في الحلقة الجاية من حكاوي ضواقة، مع السلامة.